السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أخواني الكرام على قناة مبارب سيرفيس. أخوكم طارق درويش بحييكم، بتمنى لكم مشاهدة ممتعة. اليوم حابب أشارككم تجربة جديدة. عندي آيفون اكس اس. الجهاز كان في محاولة شغل عليه، في محاولة تغيير 3 ستار. طبعا بكل بساطة بصير عندي مشكلة أثناء تغيير ال 3 ستار، وخصوصا إذا استخدمت حرارة عالية، إنه بينضرب تحتها مباشرة السي بي يو، فبيصير فصل في السي بي يو. طبعا الجهاز كان فيه عدة مشاكل. بالمرحلة الأولى أنا حاولت فك الناند حتى على الأقل أوصل لأشوف شو الوضع. كان في بمرحلة من المراحل دخل دي اف يو مود، لكن لما بتعطي سوفت وير بيعطي خطأ في عملية السوفت وير، ما بيرضى يعمل كونكشن مع السيرفر، فبيعطيني خطأ. فهذا الخطأ ناتج على إنه الجهاز فاصل بشكل تام. طبعا أنا ممكن بشكل سريع أستعرض معاكم الخطأ اللي ممكن يطلع من أجل يعني معرفة القصة. بتلاقي إنه الجهاز فعلا بفوت دي اف يو مود، لكن إنه الجهاز بنفس الوقت بيصير عندي مشكلة فيه، ما بيرضى ياخذ السوفت وير، بقدر يتعامل مع السوفت وير. طبعا بنذكركم دائما قبل البدء بالعمل انه اعمل لايك وسبسكرايب وشير وكومنت وكومنت واللي بدكم اياه، بس يعني لا تنسونا منكم تتركوا تعليقاتكم اسفل الفيديو، وتذكروا تفاعلاتكم ومشاركاتكم معنا هي اللي بتحفزنا للعمل بشكل دائم. اللي رح نعمله هلا حاليا رح نقوم بتوصيل البورد القديم ونعطيه سوفت وير خارجي او نعطيه سوفت وير عام. طبعا انا مفكك الناند، فالمفروض بالحالة الطبيعية السوفت وير يظهر معي ويشتغل معي بشكل نظامي. فناخذ الكابل الخاص بالجهاز الكمبيوتر ونحاول نشوف النتيجة اللي بيطلع معنا فيها الجهاز. فمنشغل أول شيء الجهاز ومنشوف شو اللي بيصير بالضبط. بدنا نفتح برنامج التريو تولز مثل ما شايفين هون. الجهاز دخل بوضعية الدي اف يو مود، فانا اذا قلنا له جو فلاش راح نلاقي انه الفلاش ممكن او الجهاز ممكن انه يبدا بانه ياخذ السوفت وير. فراح نقول له فلاش وراح نراقب مع بعض هون شو الرساله اللي بيعطيها الجهاز. راح نلاقي الجهاز انه بيحاول يدخل دي اف يو ريكفري مود في هاي المرحله، وبينطر شوي، بيعطي انتظار فتره لا باس بها، بعدين بيعطيك رساله خطا. الرساله بتقول لك هلا بس تطلع راح تشوفها انه مش قادر يعمل ريكفري مود، مش قادر يعمل سويتش اوفر ريكفري مود، وكان يعطيني اس اس اتش ريكويست دينايد او اس اس اتش ريكويست نوت كونكتد. الاس اس اتش هي بروتوكول اتصال مع السيرفر الخاص بشركة ابل. هذا البروتوكول مهمته انه يقوم بتفعيل مجموعة الاوامر، ومثل ما بنعرف نحن السوفت وير اجمالا هو عبارة عن مجموعة اوامر اولا واخرا لحتى تقدر يهيئ البرنامج، بالاضافة لمجموعة ملفات بتنزل على الجهاز. الاس اس اتش بيتبعه بروتوكول اضافي هو السي بي والسي بي. هدول البروتوكولين هن بروتوكولات خاص بنقل الملفات. طبعا هدول الملفات مستخدمة او هدول البروتوكولات مستخدمة لنقل الداتا باستخدام بروتوكول الاس اس اتش. طبعا هذا الكلام مش مضطرين انتم يعني يكون في اعتباركم، لانه بالنتيجة مش للاختصاص اللي انتم شغالين فيه. حاليا نحن رح ننتقل ونبدأ بالمرحلة العملية مشان ما نضيع وقت بشكل كتير كبير. رح ننتقل لنقل المعالج من الجهاز للبورد الثاني. طبعا انا قمت بتحضير البورد بشكل سابق، يعني من منطلق انه اخفف عليكم حجم الفيديو، لانه انا بعرف حجم الفيديو تبع السي بي يو بيكون طويل وفيه بروسيس كتير، فبدنا نركز على البروسيس وبنفس الوقت نكون منتبهين لهذا الموضوع بشكل كبير. فننتقل للخطوة الأولى، ننظف ونرفع المعالج عن البورد. بدنا ننظف ونرفع المعالج عن البورد. هلا بنرجع بنعيد المعلومة اللي نحن دائما بنقولها ومتذكر فيها بشكل دائم. هلا أنا هاي المرحلة مهمتي إني أحافظ على المعالج مش على البورد.
البورد مش مهتم فيه، مهمتي اني احفظ على المعالج، فبحاول جهدي انه ما اخسر المعالج. البورد ما بيهمني شو وضعه، عطل ضل مثله هو ما عندي مشكلة، المهم المعالج. طبعا في شغلة تانية مهمة نحطها في بالنا، الإبرمة. الإبرم كمان بهذا النوع من الأجهزة غير قابل للتبديل. فأول نقطة خلينا نعملها مشان نكسب الوضع، ننتقل مباشرة لنقل الإبرم أولا. مثل ما شايفين هاي هي الإبرم، ننقلها أولا مشان نتجاوز أي خطأ، لأنه إذا صار أي خطأ ممكن يسبب لي مشكلة كتير كبيرة وأنا بغنى عن هالموقف. فخلينا ننقل الإبرم أولا. نحط هون فلكس، عندي هون الفلكس على البورد، ونبدأ بالنقل بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيها وقتها لحتى تاخد النفس اللي بدها إياه. ننتقل على البورد الجديد. تمام. هلا الإبرم نزل على البورد وأخذ مكانه بشكل نظامي. نحط البورد على جنب ونبدأ بتنظيف المعالج بالاستعداد للرفع بشكل كامل. رح نستخدم حرارة مش صغيرة، رح نستخدم حرارة تقريبا 300 لحتى ننظف المعالج. طبعا رح تقول لي 300 كتير، رح اقول لك لا، لانه انت رح تشتغل بسرعة مثل ما حكيت لك، اللي بيهمك المعالج مش البورد. فاي خطأ بيصير على البورد هون ما عندي مشكلة فيه، ما بيهمني، انا بيهمني المعالج. لانه مثل ما شايفين لا طبعا هاي مش طريقة حصرية ولا الطريقة المثالية. احتمال في اشخاص عندهم قدرة انهم يفكوا البورد ويرجعوه المعالج ويرجعوه، لكن انا شخصيا ما بقدر افك او ما بحب افك المعالج البورد. كده خلاص، استمر على الفك بالطريقة اللي انت شغال فيها. عذرا. طبعا مهم جدا نعرف شغلة كتير مهمة. اورجيكم معالج لنفس الايفون، هذا معالج لنفس الايفون، ايفون 12. هذا الايفون 12 نفس المعالج. فاذا لاحظوا شغلة، انا ما فيني افوت عليه من هذا الطرف او من هذا الطرف، من هون مستحيل. شغلي حصرا من هون، وبدي انتبه، بدي اكون بالوسط. ليش؟ لانه انا في عندي ايسيات هون مشان ما اصطدم فيها واخربها. فبيهمني اني اصطدم يعني ما اصطدم في الاطراف المعالج، بيهمني اني اشتغل من الوسط. فهلا نرفع درجة الحرارة ل 300 او خلينا نقول 400. نرفع درجة الحرارة ل 400 وبنبدأ بتظبيط المعالج. مثل ما حكينا هالمقاومات يعني ما كتير شغلة مهمة حاليا. اهتمامي بالمعالج بخليه يشبع حرارة بشكل كتير كبير
مثل ما شايفين بهذا الشكل. طالما في مقاومة معناته المعالج مش جاهز. لازم المعالج ما يشي يوقف السكين لما بدها تفوت، ما في شي يوقفها، بس وقفت السكين معناته المعالج مش جاهز. وانتبهوا على الزاوية البعيدة للمعالج، غالبا ما بتخرب الأرجل بهاي المنطقة الخلفية. هيك تمام. وهذا المعالج يا سيدي ظهر معنا بهذا الشكل. راح نبدأ بعملية التنظيف كخطوة أولية. مثل ما متعودين دائما التنظيف نستخدم فيه فلكس كتير، ونستخدم فيه الكاوي مع القصدير، بس بنفس الوقت بدنا ننتبه انه ما يكون في عندي القصدير، انه سن الكاوي ما يصطدم بأرضية المعالج مشان ما يسبب لي ضرر للمعالج. فمثل ما شايفين نعمل الطريقة بهذا الشكل. طابة قصدير طبيق كبيرة بهذا الشكل، وبنبدأ بتمريرها على البورد بشكل كامل. إذا حسيت إنه في كتير أرجل مثلا وسخة مثل هاي الأرجل، تكون حذر عمل، يعني أحيانا نضطر نحن نكسر بعض القواعد، بس نكون حذرين شوي بالعمل مشان ما نسبب شي مشكلة ما لا لازمة. هيك المعالج شبه جاهز. صف علينا نبدأ بمرحلة تنظيف الأرجل. تنظيف الأرجل باستخدام مثل ما نحن متعودين حرارة. نحط درجة الحرارة 240 250، وبنبدأ بتنظيف البورد بعد ما ياخد شوية حرارة بهدوء وببساطة، وما نضغط على الأرجل. هي بتطلع معك بسلاسة إن شاء الله. وفي عنا طريقة تانية طبعا، اللي هي طريقة استخدام السلاح. هذا السلاح، لكن هذا إذا ما عندك إمكانية إنك تشتغل بطريقة سلسة، يعني مثلا بحط درجة الحرارة 340 350 وضخ هواء 50، بخلي الأرجل تبدأ تسوخ، وبنظف بهذا الشكل. يعني يا دوب يحك البورد يا دوب. الطريقة خطرة مش سهلة، الطريقة خطرة مش سهلة، لكن أحيانا نضطر نستخدمها إذا كان في عندي كثافة كتير بهذا الشكل. في سوائل جديدة موجودة في الأسواق، أنا بصراحة ما جربتها، ولكن شفت كثير من الأخوة جربوا هاي السوائل ونجحت معهم.
يعني كأنك عم ترسم بريشة، بدك تكون جدا ايدك خفيفة على المعالج وانت عم تطبق هاي العملية. هيك نقدر نقول نوعا ما انه نحن جاهزين. نحط شوية فلاكس بهذا الشكل. نرجع بنجيب طابة القصدير المعتادة وبنمشي طابة القصدير على الأرجل لحتى نعمل تنظيفة أخيرة. تذكر سن الكاوي ما لازم يصطدم بالبورد، خلي دائما مسافة. تمام. وهلأ المرحلة الأخيرة بنبلش تنظيف، بنجيب الفرشاة بنبلش تنظيف على الجهاز. تمام. نبدأ بالتنظيفة الأخيرة. وهذا معالجنا العزيز صار جاهز للعمل. رح ناخذ الجهاز ونبدأ بوضع المعالج بمكانه.
راح نشوف هلا احنا بدنا معالج 12 10 9 12 وبيلزمنا ستانسل 12 تمام. خطوة أولى بنقول له الستانسل بدنا ننظفها شوي هيك مشان نعتني فيها، مشان هو كمان يعتني فينا هلا على الشغل. تمام، بنقول له هيك. مية مية. ناخذ المعالج بنحطه بمكانه، الايسيات مثل ما شايفين للاسفل، ايسيات بتكون للاسفل، والمعالج نفسه هاد او استنسل المعالج بنحطها بهذا الشكل، وبنترك شوية فراغ، يعني نحط اصبعنا بهذا الشكل وبنحطها على المغناطيس مشان تاخذ مكانها بشكل نظامي. انتبه ما نحطها قبل وبننزل الستانسل مشان ما تنكسر الايسيات. هنا نرجع الميكروسكوب. هذا صديقنا معالج جاهز بإذن الله. رح نروح ونبلش نحط القصدير. بدنا ننتبه طبعا هلا بدنا ننظف الايسيات مشان نكون حذرين، وانتبه اذا كنا بنستخدم من نفس هاي الحديد اللي انا عم بحط فيها القصدير، المغناطيس بيسحبها، فلما بيسحبها المغناطيس ممكن تنزل بقوة على الايسيات، فاحتمال تعمل ضرر بايسيات المعالج، فانتبهوا هذا الموضوع. هلا بننظف شوي او بنستنى على المعالج لنبلش التسخين، ونحن عم نسخن بنحاول انه نعطي مساحة لنقيم الزوايد اللي رح تطلع معنا اثناء عملية تسخين المعالج. رح تطلع عندي زوايد بهالمناطق بنظفها. مثل ما شايفين هاي المنطقة طلع فيها زوايد، بقيمهم مشان ما يعملوا لي مشاكل ما لها لازمة. هيك بهاي الطريقة يعني ما بتضطر انك تشتغل كثير على المعالج، فيك انك تشتغل بسرعة انت حظك، زبطت ما زبطت ترجع بتعيد، بس مشان ما تشتغل بهاي الطريقة اشتغلها بطريقة موثوقة تكون جيدة مثل ما شايفين، ومرة واحدة. بنحاول نعمل حركة بسيطة نحن كتير بنسويها، اللي هي نمشي شفرة على أرجل المعالج بهذا الشكل من فوق لفوق بدون ما نضغط حتى على المعالج، لمجرد لنشوف إذا في عندي أرجل ما نظامية.
مثل هاي الرجل اللي شايفينها هون ضعيفة، وعندي رجل تانية هون ضعيفة. فبناخد نحنا شي قطعة قصدير صغيرة ومننزل قطعة قصدير مكان هون، ونسحب مرة تانية بالسكين بس ياخد الأمر مكانه. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، نرجع نعملها مسحة صغيرة بالسكين من محل الرجل اللي أخدناها بس. خلص، وهلا مسحة بنحط الهيتر لآخر مرة على المعالج، أو قبل آخر مرة على المعالج، وبنتركه لحتى يبرد شوي. قبل ما نفك المعالج من مكانه. وبنبدأ بالرفع مثل ما شايفين. نحط له فلكس ونعطيه تسخينة بسيطة. هيك المعالج جاهز. طبعا إن شاء الله تكون الأمور سليمة، مثل يعني سلسة بهالشكل اللي احنا شايفينه. هلا رح نروح ونبدأ بتركيب المعالج. بسم الله الرحمن الرحيم. رح نركب المعالج أول شيء، وبنحاول نشوف إذا المعالج رح ياخد مكانه بشكل سلس. بس قبل نتذكر نحط شوية فلكس، ومش كتير، شوي، مشان ما ينط المعالج أثناء التسخين ويصير يقفز من مكانه، فبيسبب لي مشاكل كتير. نحط المعالج بمكانه.
وهيك المعالج دخل في مكانه السليم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نخلي شوي الجهاز ليبرد. هيك إن شاء الله الجهاز يكون جاهز. خلينا نشوف على الباور سبلاي لنحدد إذا كان الجهاز عم بيقلع بشكل نظامي ولا في عنا مشكلة. إذا كان عم بياخد بشكل نظامي راح نركبه على الكمبيوتر ونشوف إذا راح ياخد سوفت وير. تمام، الجهاز عم بياخد 0.060 يعني دخل دي اف يو مود. اللي رح نعمله هلا حاليا رح نجيب الهاوسنج ومباشرة نوصله على الكمبيوتر لنشوف إذا عم بياخد معنا بشكل نظامي. كيف فيك تفحص الجهاز؟ إذا شغال بشكل نظامي ولا لا. رح نعمل حركة بسيطة اللي هي إنه رح نركبه بشكل كامل مثل ما شايفين، ونجيب الشاشة كمان ونركب الشاشة. نحط الشاشة هون هيك. هلا الجهاز صار جاهز. بنجيب كابل الكمبيوتر وخليني أعمل شغلة تانية. أحط الجهاز بهذا المكان ونحط الكابل. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنشغل الواجهة مثل ما شايفين طلع عندي واجهة الجهاز. هلا راح أقول له جو فلاش، ورجينا إذا بيطلع معك تعمل فلاش. تذكروا أنا الناند لسه ما ركبتها. فلاش أنا شلون بيعمل هذا؟ بدي فلاش من هون صديقي. ستوب. سامحونا، سكر البرنامج مرة تانية وبنعمل تشغيل. اوكي، هو فلاش. راح نقول له بدنا فلاش هون. فلاش. خلينا نشوف شو اللي ممكن يعمله الجهاز. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، دخل بالريكفري مود وعطى اللوجو. لما دخل بالريكفري مود وعطى اللوجو هلا المفروض يعطيني ارسال بيانات الرام. عم بيعمل سند رام ديسك. هلا بده يضل شغال بهالحالة. تمام، هون نحن هلا بنعرف انه في عنا يعني 99% من العمل اشتغل معنا بشكل نظامي. يعني 99% اشتغلنا صح. هلا بحسب الفيرجن وحسب الموديل احيانا بيرجع بيعطيك اشاره، احيانا ما بيرجع بيعطيك اشاره. نحن هلا حاليا فينا نقول انه الجهاز 99% صار جاهز. فباذن الله تعالى صفيان نشوف الهارد ديسك، نركب الهارد ديسك ونتاكد اذا الجهاز ما عليه مشاكل. حركه الهارد ديسك سريعه، ما راح نعمل اختراع. راح نجيب عفوا حطيت الهارد ديسك مباشرة على المغناطيس بهذا الشكل. ولا تخافوا على المعلومات، ما راح تلزق بالمغناطيس. وبنحط هلا مثل ما شايفين الستانسل بلشت تتخبط، بدها تلزق صديقنا العزيز الهارد ديسك. بس نحن بنسايرها لحتى ناخد البوزيشن الصح تبعها. هلا هيك اخذت البوزيشن
السليم تبعها. ففينا نعمل هاي الحركة. شايفين بهذا الشكل. وهلا بنجيب وبنسخن على الناند. عندنا ثلاث احتمالين، يا بيكون زبط يا ما زبط، فبنتفرج. ثلاث ارباع زبط، يعني المرة الجاية بنحسن شوي الأداء بيزبط معنا. تمام، هيك إن شاء الله 99% جاهزين. الناند جاهزة، بس انتبهوا شغلة مهمة جدا تحطها في بالك. هلا ما فيك تحط الناند أو ما فيك تحط مباشرة الناند على البورد بشكل مباشر إلا لما تحمي السي بي يو، وإلا راح يصير عندك مشكلة كبيرة. لا تنسى السي بي يو مش أوريجينال، صار السي بي يو صار مشغول عليه. فإذا رحت هلا مباشرة جبت السي بي يو حطيت على أو جبت البورد مباشرة وبلشت أسخن عليه بهذا الشكل، راح يسبب لي مشكلة كتير كبيرة. فأنا بدي أنتبه بهالنقطة. فاللي بعمله ما بخلي البورد بهذا الشكل على الطاولة، مشان أوضح لكم الفكرة. ما بخلي البورد بهذا الشكل على الطاولة، لا، بحطه على قاعدة. لازم أحطه على قاعدة، المعالج ما لازم يصطدم بشيء، لأنه هلا أنت بدك تسخن البورد. فإذا كان المعالج يعني طري ممكن يتعرض لصدمة، ممكن يتعرض لخسارة، ممكن يصير له شيء مشكلة. فبدنا ننتبه من هالقصة. ونحط الناند الأساسية تبع الجهاز. المفروض الجهاز بالناند هاي يقلع. إذا الناند سليمة المفروض الجهاز يقلع. الناند إن شاء الله نزلت. بنحاول نبردها شوي قبل ما نعمل التجربة الأخيرة ونشوف شو ممكن يطلع معنا على الجهاز. بسم الله الرحمن الرحيم. بنشوف هلا شو النتيجة. فاللي رح نعمله رح نجيب الشاشة مباشرة. بالتأكيد مش رح يشتغل تاتش معي، بس بهمنا نحن نشوف هلا الجهاز أقلع ولا لا. هل بحاجة إنه نبدل الناند أو ممكن الناند بدها سوفت وير؟ يعني هاي الإجرائية بتبين معنا هلا، بس نبدأ بتشغيل الجهاز.
فإن شاء الله يكون الجهاز شغال مشان نفك ورطة مين تورط. بسم الله الرحمن الرحيم. الجهاز دخل عند سحبة الدي اف يو مود. هلا الاب اللوجو طلع. الجهاز عم بيحاول يعمل بوت لكن عم بيعمل ريبوت بشكل دائم. هذا يعني انه ممكن يكون الجهاز بده سوفت وير. لحتى نتأكد من هذا الموضوع رح نجرب نعمل ابديت للجهاز في المرحلة الأولى وبتصير. وبتصير رح نبدأ بإقراء. أوه في شورت. السبب مم. مثل ما شايفين الجهاز عم بيحاول يقلع لكن عم بفوت قبل اللوجو. طيب نحن شو رح نعمل هلا؟ رح نعمل حركة تانية اللي هي رح نحاول ندخل الجهاز وضعية الدي اف يو مود. نقول للجهاز تفضل ورجينا شو بيطلع معك. دخل دي اف يو مود جهاز، معناته عندنا الناند احتمال تكون فيها مشكلة. هلا بنرجع بنحط الجهاز بهذا الشكل، بنقول له شغل لكم الشاشة. شايفين دخل بالريكفري، بنقول له جو اوكي. رح نحاول اول شي نعمل ريتيرن داتا يوزر، نشوف بيرجع الداتا ولا لا. رح نقول له فلاش. نصغر شوي الشاشة مشان تكونوا ظاهرة معكم شو اللي عم بيصير. كخطوة أولى مثل ما شفنا ما مش الحل. عطى خطأ. هذا الخطأ احتمالاته كتير جدا، بس خلينا نشوف شو طبيعة المشكلة. نقول له اوكي جو فلاش. راح نقول له اعمل لي فل فلاش هلا، نزل لي حتى بيانات المستخدم فلاش لنشوف شو النتيجة. عم ببعت للرام ديسك. المفروض هلا هون يبدأ بياخذ بيانات وعم تفصل. في عندي مشكلة في اتصال بالمعالج. عندي مشكلة اتصال بالمعالج. طالما انه ما عم بيقدر يعمل هاي الحركة مباشرة، معناته انا لسه المعالج عم بيعطي فصل، ففي احتمال المعالج مش نازل بشكل جيد. خلينا نتأكد بنظرة سريعة على البورد لنشوف اذا ناقصنا شيء او في شيء خطأ نحن عاملينه مش منتبهين عليه. اوه لاحظوا عندي مقاومتين مش مقاومة واحدة فيهم مشاكل. عندي مقاومتين. مقاومة يعني مسار أكيد بوقف الجهاز. مقاومة يعني مسار أكيد بوقف الجهاز. فبدنا نعمل كالتالي. أول شي بنقوم بننظف عند المقاومة شوي بحيث إنه نترك مساحة مثل ما شايفين بهذا الشكل. الخطوة الثانية بنشوف إذا المقاومتين فاصلين بشكل كامل ولا بشكل جزئي.
فصل هون جزء تقريبا. فصل هون فصل جزئي. فاللي رح نعمله رح نبعد شوي المقاومة هيك، وبنحط شوية فلكس، وبنجيب تمام. وهلأ بناخد هلأ بنحاول ننزل المقاومات بشكل نظامي بحيث الفصل اللي صار نتلافى. بهاي الطريقة هون نقدر نقول إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله الحكاية انحلت إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة تانية نرجع بنعيد العملية لنشوف إذا فعلا راح ياخد الجهاز ويقلع ولا لا. بس قبل ما نروح والله يعني أنا ببالي أفهم شو هاي المقاومات اللي وقفت هذا الجهاز بهاي الشكل. فخلينا نعمل نظرة معكم على المخطط، لأنه أنا بصراحة صار مخي يحرقني. هذا مصطلح ما بعرف إذا حدا بيعرفه، بس انه بس توصل لمرحله انه انت في شيء اخذ اهتمامك ومفكر فيه بشكل كتير كبير، بصير عندك الم بالدماغ. فبقول لك صار مخي يحرقني. بدي اعرف هاي المقاومه مشان شو وليش وقفت الجهاز. فبدنا نروح على ايفون اكس اس. تفضل استاذ اكس اس. المقاومات اللي فصلت كانت مقاومتين جنب بعض، وعلى ما اعتقد المقاومتين كانوا هني هون 1.8 1.8 بس اي تو سي، ما في شيء مهم يعني، شغله بسيطه ما بنحكى فيهم. شغله اي تو سي، شغله اي تو سي. حسبنا الله ونعم الوكيل. طيب حاول نشوف مره ثانيه اذا الجهاز بيستجيب معنا هلا ولا لسه في عندنا نفس المشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا كالعاده عم بضيع بين الوصلات، فخلينا نشوف يا هل ترى بيمشي حال الجهاز هلا ولا لسه بدي يفوت بمشاكل، ولا بدي يفوت بالريكفري مود. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا عندنا تمام، بده يفوت اجباري على الاير ريكفري. السبب انه نحن حطيناه اساسا بوضعية الريكفري، فالحل بدنا نستنى يقلع ونعمل له اكسيت من الريكفري سيستم او الريكفري مود عن طريق ال 3 تولز. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونشوف إذا في نتيجة. بسم الله. لازم شوفوا معنا، لازم. وهلأ هون بنرجع بنقول له مرة تانية يا أستاذي العزيز، اطلع لي من الrecovery mode لشوف يقلع بعد هالجهاز والّا بده يضل عم بيعمل لي حركات ما لها لازمة. الحمد لله الجهاز أقلع. أنا شايف من خلال الpower supply إنه الجهاز أعطاني إقلاع كامل. مثل ما شايفين أخذ الجهاز الحمد لله معنا بشكل نظامي. خلّينا هلأ بدنا نروح نجرب إذا الجهاز بيقلع معنا بشكل نظامي على الjoiner. يعني سبحان الله هي هاي النوعية من الجوينرات مزعجة ومقلقة بنفس الوقت. ما بتقدر تضغط عليها، بتخاف إذا ضغطت عليها ممكن يعني تعمل فصل بالبورد، وبنفس الوقت أنت بحاجة إنك تكون حذر جدًا بالتعامل معها. الله يستر. نحط البورد وبنحط الكونكتر بشكل موازي. إن شاء الله يشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف الإقلاع هلأ. تمام. فمثل ما شايفين طلع عندي الأب باللوجو وثبت. هذا يعني إنه الجهاز إن شاء الله بدأ بالإقلاع. تمام. مثل ما شايفين الجهاز فتح وأخذ عندي الconnection وأخذ عندي الكود. للأسف الشديد أنا الكود مش موجود عندي، ففينا إحنا نجرب مثل ما شايفين بالطريقة اللي نحن شايفينها. صفّى لازم أجيب الكود قبل ما أسكّر الجهاز وأعمل عليه التجربة النهائية حتى نغلق الجهاز بشكل كامل بشكل آمن. باتمنى إنه المعلومات اللي شاركناكم إياها تكون مفيدة. باتمنى إذا في عندكم أي تعليقات تشاركونا إياها في أسفل الفيديو. تذكروا إنه الفيديو القادم إن شاء الله راح أقوم بالإجابة على الاستفسارات اللي أنتم حضراتكم بتحطوها في الفيديو حتى يصير في تواصل وأخذ وعطا وصد ورد واللي بدكم إياه. على كل حال أتمنى لكم مشاهدة دائما طيبة. السلام عليكم ورحمة الله.